السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم انا في دمنات وجيت نشارك معكم بزاف ديال البلايص. الناس اللي ما كيعرفوش هكا كيجيو لدمنات او اللي يبغيو يجيو، نشارك معكم بزاف ديال البلايص اللي يقدر الانسان يمشي يدي الوليدات هكا يكتشفوا بزاف د الحوايج، الدورو تشوفوا. هنا هذا واحد المسبح سميتو مسبح الجزيره، راه كاين قريب للمحطه، المحطة ديال دمنات. هانتوما كما تشوفوا راه وريتكم من برا كيفاش باش تعرفوا. هنا الداخل ديالو شوفوا كيفاش داير، كبير تبارك الله ما شاء الله. كاينين قهاوي اللي بغى يشرب قهوه، العصير هذا، وكاين حتى الماكلة اللي بغى الطواجن ولا شي حاجه، كل شيء موجود. الانسان يجي دابا من الصباح يجيب وليداتو هكا ويجلس حتى العشيه. هو المسبح كيبدا من ديك 9 حتى 5 العشية صافي وكيحبس. هانتوما كما كتشوفوا هنايا في الليل راه كيكون غزال. حنا جبنا الوليدات هنايا la piscine وصافي وسجلت لكم، قلت علاش ما نسجلش. شوفوا la piscine نقيين زوينين، عرفتوا كاين اتساع، كاين الناس فين يجلسوا هكا حدا la piscine. جلسه تجي غزاله وزوينه. هانتوما كما كتشوفوا كنحاول نسجل لكم ونوريكم عن قرب باش تشوفوا. والانسان هكا يزعم ويجيب الوليدات يشوف، راه كاين ما يتشاف هنايا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا المسبح ما كاينش داك الاكتظاظ بزاف وهذا، والوليدات هكا كتجيبوا الوليدات يتبردوا. ملي كملنا وعاموا الوليدات مشينا للدار. نتوما تغدينا هنايا طاجين بالزبيب كما كتشوفوا، والبصله والفريت بالدجاج وشليضات هكا الروز، راكم عارفين الصيف دابا. ايوا تغدينا. من بعد ما نتغداو غادي نشارك معكم حتى فين مشينا واحد البلاصة غزاله حتى هي، غادي تعجبكم، نتمنى تزوروها وتشوفوا. هنا شليضات درنا اللي بغى بالبصله وفلفله وهذا ومطيشه فلفله حارة، اللي بغى بالفكوس، راكم عارفين كل واحد شنو كيبغي. هنايا درنا شوية الفريت فوق الطاجين والمناضه وخبيز هذا ديال الدار، وكل شيء على الفلفله الحارة. كل شيء على الفلفله الحارة. هنايا في الطريق حنا غاديين لواحد المنتزه، لقيت هنايا هاد المحل هذا كيدير هاد الشيء ديال الدوم وديال بالقصاب وهذا هاد الشيء التقليدي. شوفوا كما كتشوفوا كل شيء تقليدي هنا، اباجورات، فراش تقليدي، اللي بغى يصايب صالون ولا كليسه ولا كل شيء اللي كتجي على بالكم هنا تقليدي. ومن فوق هنايا كما كتشوفوا هذاك ال passage اللي كاين هذاك راه تطلعوا من تما، كاينه قهيوه الفوق غزاله، كل شيء فيها تقليدي. قلت علاش لا ما نقربكمش وتشوفوا هنايا الصناعة التقليدية في دمنات، وكاين الفخار حتى هو. الصراحة كلشي غزال. وهانتوما كما تشوفوا هذوك الاباجورات غزالين، هنا الكفيفات. الناس اللي ما عمرهم زاروا دمنات او ما سمعوش على دمنات يعرفوا بزاف د الحوايج. انا راه كنسجل لكم غير شي حاجة بسيطة هكا اللي تصادفت معاها ومشيت نشوفها. اما راه كاين ما يتشاف، كاين بزاف د الحوايج، كاين ما يتشاف، محلات، كاين بزاف ديال التراث هنايا. هانتوما هنايا كاين هذاك الشيء طلع طرية كسكسو، هذا كل شيء طبيعي وتقليدي كيصايبوه هنايا كيبيعوه. نتوما والصراحة كلشي بثمن مناسب، ما كاينش داك الغلا اللي كتلقاه في واحد المدن اخرين كيزيد واحد الثمن. بحال المسبح تيديروا 30 درهم الدخلة، كتجلسي عادي، ما كاينش اللي غادي يقرب لك، تتشدي جليسه ديالك. بغيتي تدخلي للقهوة وتجلسي واخا ما تكوموندي ما حتى شي حاجة، المهم كتجلسي عادي عادي. والناس ديالها الله عمرها دار، كيتعاملوا مزيان والاداب وتيرحبوا والاحترام. الاحترام ما كاينش اللي يوصل لك، ما كاينش الناس هنا تشلوح، ما كاينش اللي يقول لك شي كلمة خايبة او اللي يتبسلوا عليك او لا، كاين واحد الاحترام سبحان الله. هانتوما كما كتشوفوا كنحاول نصور لكم شوية باش تشوفوا. شوفوا هنايا بلاطويات ديال العود واعرين، ترازات، اباجورات، كليسات كما كتشوفوا. اللي عنده شي جريدة او لا بغى يدير شي كليسه هكا، شوفوا كيفاش كيصايبوا هاد. كليسات. هانتوما من بعد هنايا غادي نمشيو، مشينا على رجلينا. كاين تيهزو ب5 دراهم، كاين الهوندات، كاين الطاكسيات. اللي بغى يمشي على رجليه يتمشى يمشي، اللي قاد يمشي على رجليه كيتمشى. يعني داكشي قريب مقارب مع بعضو، ماشي بعيد تقولوا غادي تمشيو واحد المسافه. الانسان يسرح رجيلاتو هكا ويكتشف ويشوف. المهم انا راه بقيت كنصور لكم، واخا التصوير شوية هذا ما كان نحكرش على بزاف الحوايج باش تشوفوهم عن قرب، لان هادشي كتير وما صورش لكم الفوق داكشي اللي كاين الفوق الصراحه. صافي، من بعد هنا غادي نشدو الطريق وغنمشيو لداك المنتزه، غنديو الوليدات. المهم هاد النهار حنا غادي نشوفو هنا في هذاك المنتزه، كاين في الطريق ايمينيفري. المهم دينا ال goûter، داكشي اللي قسم الله ديناه، مشينا على رجلينا. تمشيو تشوفوا، كاينه الطبيعه، كاين شجر، كاين شجرة اللوز، شجر في الطريق. المهم ما تملوش، واخا تكون المسافة حتى بعيدة ما تملوش، غير كل وناسه. وهذا المهم هنا دينا السفوف، الزبدة بلديه، confiture، fromage، دينا اتاي درنا في الترموس باش بقى لينا سخون، ودينا الحليب، الوليدات كيبغيو الحليب هكايا بارد. دينا كيكة الشوكولات، راكم عارفين الوليدات كيبغيو الكيكه ديال الشوكولات. مهم داكشي ديناه عادي عادي، ماشي بقينا كنديو لا خاصنا نديو الطباصل، نديو هادي، نديو هادي. المهم شي حاجة كنحطوها على القفيل ديال الطاسات، شي حاجة في الطبيسلات. المهم دوزنا واحد النهار من الصباح حتى العشية غزال. petit pain للدراري، راكم عارفين الوليدات تيبغيو بزاف هادشي الزنقه، والمسمن، المخمار، الزيت البلدية ديال دمنات، تبارك الله ما شاء الله. كما كتشوفوا الخير موجود، مخمار سخون. ودوزنا تما واحد الوقيت. كاين تما فين يلعبوا الوليدات في هذا المنتزه، كاين فين يلعبوا الوليدات. هو راه هذا المنتزه كاين قبل ايمينيفري، عاد كتمشيو بركة واحد شوية عاد كتلقاو ايمينيفري. ما عرفتش هنايا في التصوير واش غيبان لكم واحد البولات، واحد الضوا في الشارع، هذاك هي الطريق ديال ايمينيفري. راه حاولت نشد حتى من برا. شوفوا اتاي باقي سخون. ننصحكم هكا الانسان قريب مسافه، اللي ما عندوش طوموبيل او لا، راه كاينين الكيران موجودين، كاينين الطاكسيات، قريب المسافه. شفتوا الهوندات اللي قلت لكم كيجيبوا، كاين واحد كتمشي ليها ب5 دراهم للبلاصه. شوفوا هنايا كيلعبوا الوليدات، هانتوما دايرين ليهم هنا فين يلعبوا. كاين المسجد تما اللي بغى يصلي، كاين زعما كلشي موجود، كلشي. اللي بغى ما بغاش يمشي لمدينة كبيرة هكا، ما تيقدش على الاكتظاظ، ما تيقدش على داك الصداع ديال المدينة وهذا، هنا كاين ال calme. وكما قلت لكم الناس تبارك الله ما شاء الله، خرج في الليل هذا ما كاينش اللي يقيسك، ما كاينش اللي يوصل لك. شوفوا تيبانو شي ضواو من وراء هاد اللعاب تيبانو، لان كاينين تما. هذيك هي دمنات، حنا بحال طلعنا شوية للجبل شوية الفوق كاينين. شفتوا كنحاول نزومي ولكن غنصور غنوريكم هنايا، وقيله صورت شي حاجة هكا واخا الليل الضو شوية كان قليل هنايا. هانتوما الناس خارجين مع وليداتهم، وكاين كاين بزاف. غادي نسجل لكم حتى ايمينيفري تشوفوه، الناس اللي بغاو يشوفوا ايمينيفري كيسمعوا، غادي نسجلوا لكم وغادي تشوفوا كيفاش حتى هو راه غزال. انا راه جيت وفايت جيت شحال من مرة، ولكن غادي نمشي وغادي نصوروا لكم باش تشوفوا. شوفوا دمنات من الفوق كيفاش كتبان. هانتوما صافي، وبقينا تما حتى تعشينا. حنايا خدينا الحريره، بغينا الحريره، كلشي موجود تما، اللي بغيتو الماكلة موجوده، اي حاجة بغيتوها تما كاينه. حنا خدينا الحريره والتمر، كيجيبوا لك كل زليفات الحريره معها طبيسيله ديال التمر لكل واحد. والوليدات ما بغاوش الحريره، خدينا لهم les tacos. وكان هذا هو فيديو ديالنا، تبارك الله عليكم، دمتم في رعاية.